وهلا صار وقت المفاجأة. رح احكي لكم، انا قررت اني اروح اعيد بالشام، بس انا وايسل هالمرة رح روح. هيك حابة اهرب من ضغوطاتي، حابة اهرب من اولادي، فيكم تقولوا يعني خلص هيك حابة اروح وروق راسي، يعني لانه دائما بروح ومعي شناتي سفر، 4 5 شناتي، وكل ما بدي اطلع لازم اكوي ولبس واولاد وضوجة فهالمرة خلص هيك حابة اروح على مهلي. بس اسبوع رح روح، اسبوع واحد رح عيد بالشام، واكيد اكيد رح وافيكم بكل شيء رح يصير معي هنيك. خليكم، كتير متحمسة، بس ما تحكوا لأولادي إني متحمسة للروحة، على أساس أنا كتير زعلانة وهيك متضايقة إنه ما رح يروحوا معي، بس أنا فعليا للصراحة لا، أنا كتير مبسوطة وكتير متحمسة، وهيك قلبي عم بضل يدق يدق بسرعة لأنه كتير كتير مبسوطة. كتير حلو الوحدة منا تهرب هيك لأسبوع من ضغوطاتها، ترجع fresh، ترجع بطاقة جديدة، خصوصي إنه إحنا عنا امتحانات بعد العيد. فكل هذا الأسبوع كنت عم بركض اركض اركض مشان ندرس، لأنه كان عنا خميس، يعني قصدي اليوم في امتحان، ويوم الأحد في امتحان. أنا بكرة مسافرة، اليوم الخميس بكرة الجمعة، أنا الجمعة مسافرة، يعني الأحد رح يقدموا امتحان وأنا مالي هون، فلازم أكون كتير مستعدة للامتحان وكتير مدرستهم صح. طبعا اشتغلت كتير بالبيت، تعبت كتير، ودرست كتير، والحمد لله هلا خلصت. هاي آخر شي عم درس بيسان شوي، هلا بصور لكم شوي وبس. فادعولي وادعولي أمانة، انبسطت كتير كتير كتير، خايفة إنه الأولاد يغلبوا هيك، فإن شاء الله ما بغلبوا، والله يخلي لي حماتي حياتي، حطت لي أولادي عندها. بصراحة كتير انبسطت وهيك بس، فخليكن معي. شو رأيكم تحلوا عني؟ خليني اضب الشنتاية. لا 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 لا. يلا حلوا. لا. يلا اطلعوا من قلبها انتوا التنتين بسرعة. لا. صباح الخير، كيفكن؟ اليوم مسافرة على الشام، اليوم الجمعة. هاي حمزة عم يوصلني. شو شعورك حمزة انه بدي اتركك وروح على الشام؟ الله يهون لك. بس اخذ ايسل طبعا ما لا. يعني الشعور حلو او لا؟ البيت خبرنا. فاضي والشباية هذا. شو قصدك؟ لحظة شوي وبرجع لكم، بس رح اصبر. بطلت سافر قاعدة. طبعا بس اخذ. والله جد مبسوط ولا زعلان؟ لا مبسوط خيرات الله. ليش مبسوط؟ لاني انا مبسوطة اكيد. في شيء احلى شيء بالعالم. احلى شيء باجوبتك انه بالعيد ما تسالي السؤال وبتجاوبي حالك مشان ما تزعلي. مزبوط. قال انا كنت عم تزعلني، فخلص اذا بدك تجاوب انت بدك تزعلني، فانا بجاوب حالي وبرضي حالي وخلصنا. ذكاء. هلا بدي اروح لعند خاله، ضل ساعتين ساعتين ثلاثة بشق عليهم نشوفهم، بعدين رح يوصلني خاله لعند عمتي ورح نسافر المساء ان شاء الله. رح اوافيكم بتفاصيل اليوم، خليكم معي. خلينا نلحق ننزل شنتاية. الله يوفقك، الله يوفقك. مستقلة؟ مستقلة؟ عندي شغل. كثير انا زعلانة والله، حابكي، حاسة حالي. ليش حتبكي؟ ما بعرف. انا اللي حكيت لك اطلعي ولا انت بدك تطلعي؟ فلتينا بالعيد. في وحدة بتحب جوزها وأولادها تفلتهم بالعيد وبتطلع. خلاص. إيه؟ يعني ونحن ما تودعينا. احنا ما سيبنا احنا أولادنا. احنا احنا المظالم. ساعتين. احنا مظالم مظالم. بابا. رايح عن هند. بدك كيف عستف عستف. بيسان تعالي اقعدي جنبي بالسيارة. أنا رايح عن هند. انزلوا انزلوا. شلونك خالي؟ اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. أبرني يا رب. تشتاقوا لي؟ ايه. والله اشتقت لك. وين ايضا؟ اللي تبغى مسكت السيارة ايضا؟ خلوه. عليكم. وهلا الخال بده يوصلني لوين؟ بده يوصلني لعند بيت عمتي مشان نطلع المسا ان شاء الله. بالسلامة ان شاء الله. يا رب. تروحي وترجعي بالسلامة. الله يسلمك. تروح وترجع بالسلامة يا نظر عيني. ايوه. خليكم معنا. هلا اخذت ايسل نتمشى، نشتري كم غرض هيك للطريق مشان اذا اجى عبالها تاكل شي. السولة دلوعتي اليوم. ادعولي ادعولي الله يطعمني بيت هون بالسابع، كتير حلوة المنطقة. تعالي ماما، هي الدكانة، يلا فوتي. شو اشتريتي ايسل؟ شيبس وشو كمان؟ الشوكولا. يلا روحي. يلا روحي روحي روحي، على مهلك على مهلك. هاي صار الشناتي كلهم جاهزين، نستنى نطلب اوبر بس. بتعرفي تعطيه انترنت؟ طلع ما احلى هالقعده. شو؟ تعطيه. رايحين على كولومبو. على وين؟ كولومبو. ليش هناك؟ عن جد شو هذا؟ هذا رايحين اسبوع بس. شوفوا الشناتي، ما نكون رايحين سنة شو بنعمل؟ انا والله نفسي اقعد هون. طلع ما احلى القرنة والخضار بجنن ما شاء الله، كثير حلوة. هلا عند هند هيك كمان، هي ما كانت هلا، بس ورد عند هند كثير حلو. هاي وصلنا على المكتب، وصلنا على المكتب وهلا عم نستنى الناس تجي مشان نركب الباص. طبعا عمتي عم تستفسر من واحد امريكي، عم تاخد افادته. هاي الباصات، بس عم نستنى يكمل العدد. هلا نحن بالطريق، ركبنا بالباص، الكل نايم، طافينا الأضوية، حتى آيسل نايمة. تصبحوا على خير. لسه مطولين لنوصل كتير. هون كنا قاعدين، آيسل نايمة فاضطريت اقعد على الكرسي، عم بستنى لحتى يختموا الجوازات وينادوني يصير دوري. هاي بالحدود الأردنية عم نختم مغادرة، شعور بجنن. السلام عليكم. أنا شوفوا لي مو أشرقت الأنوار ببلدي. طلع طلع المعنى الحقيقي لأشرقت الأنوار. هلا نزلنا نختم الجوازات بالسوري، بالحدود السورية. لك شو عم بتساوي هون؟ ما خلاني الشرطة، قال لي، قال لهم خذ جواز وخليته. ايوه، هاي الشوفير، هاي الشوفير بالباص قمت تركته. يلا. يا جماعة شوفوا لي، حتى جواز عمتي بيختلف عن جوازنا، يعني جوازها مرتب مجلد أبصر شو على سنقة عشرة. عندنا جوازاتنا عادية. حتى تتعلم. نحن مش ولا بد. شوفوا دقانة حلوة. شايفين؟ وقعت الهي. السلامة. هلا وصلنا وهي أخي عم بستنانا بالكراج. تعبنا كتير. والله بدي اتصل الثاني. طب اقعدي عليها. مرحبا بسم والله انك تونسي. تطلع اتعلمت منها، بتحط للمحاشي ما بتطلع لانه المرأة فيها ثوم. كله جوعان عم بيستنوا الاكل. بقلب الرز غير شكل. شو انت شو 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 تحممت بالمي ايسل، تحممت شو؟ لانه اليخنة كمان بتحطي له الثوم. بارد؟ تعلمت مثل والله لا جربها يوميتها حتى. مبسوطة؟ كثير؟ اشتقتي لآيلا؟ اذا جاء على بالك الاكل اللي ساوي لك اياه. هاي الشعب عم يتغدى. يا مال الشام ويا الله يا مالي المطار يا أهل الوطن، يا مال الشام يا الله يا مالي طال المطار يا أهل الوطن، يا مال الشام ويا الله يا مالي طال المطار يا أهل الوطن، يا مال الشام يا الله يا مالي طال المطار يا أهل الوطن. هاي وصلنا على جامع الأموي، هلا بدنا نفوت نصلي العصر. يلا ماما تعي تعي ايسل، ايسل تعبت، تعالي يلا. من وين النسوان؟ خليك تضيعي، خليك تضيعي، خليك تضيعي. الشرطي بياخذ. هاتي ايدك، هاتي ايدك، هاتي ايدك يلا. عاملين مدخل خصوصي للنسوان. يلا تعالي. لا عباية. يلا بدي اخذ عباية هلا، لازم ناخذ عباية. هاتيها، شكرا. يلا تعي ماما تعي. تعالي يلا هلا بدنا نقعد. هاتي ايدك. هلا. تعالي شوفي، تعالي. هي الجامع الأول. هلا نافورة المي. شوفي نافورة المي ما شاء الله. هاي للوضوء. طلعي ايسل المي تروحي تلعبي فيها. ايه ممنوع، بس قسم للرجال وقسم للنسوان عاملين. تعي يلا تعي. يلا ايسل، ايسل. شوف ما شاء الله قديش حلوة القعدة. يلا تعال امشي ايسل يلا. طفئية طفئية. شوفوا هون في مقام. رأس نبي الله يحيى. نشوف المصحف اللي أكبر مصحف، خليني أفرجيكم إياه، فرجيكم أكبر مصحف أهدوه للشرع. تعالي ماما تعالي. شوفوا هذا أكبر مصحف. تعالي ماما نصلي جماعة، يلا تعي تعي بسرعة. حسنة صغيرة بتدفع بلاوي كتيرة. والله القعدة بتجنن، خرشي نومة. لك ايسل شبه النكد، النكد. هلا اخذين استراحة محارب، هلا اخذين استراحة محارب بجامع الأمة. كثير رطوبة والقعدة حلوة. طبعا هذا ال outfit تبع الجامع، بس افرجيكم بعدي. هذا outfit الجامع، ممنوع نفوت لانه بالبنطلون، فبنلبس بنلبس عبايات. شو؟ ايه يلا هلا تعالي نقعد شوي بالساحة. يلا قومي امي. والله ما الي قلب اطلع صراحة. طلع شو الناس مستمتعة يعني بكل شيء. تعي ايسر، يلا تعي، تعالي يلا يلا تعي. تعبت ايسل ما عاد فيها هلكت. يلا بنتي يلا. طايرين الطيور كلياتهم، شوفوا ما في طيور، كلهم قاعدين ببيوتهم. شوفوا كيف قاعدين على حد الأموي. كلهم طايرين ايسل، ايسل كلهم طايرين الطيور. تعي السولة تعالي، كلهم طايرين. بجننوا ما شاء الله. يلا تعالي ايسل، تعي حبيبي، انا رايحة، باي. تعالي شوف ما احلى، شوف ما احلاهم هون وين قاعدين. يا هلا يا هلا يا هلا بالنشهامة. والله كنا مبسوطين صراحة. والله اهلا فيكم ببلدنا، اهلا فيكم ببلدي، ببلدنا. لو عرفانين نحن لك كثير حلوة القعدة، ما قبلوا يقعدوا، كثير حلوة القعدة. لا حلوة كثير حلوة القعدة. هاي نحن هلا بالأبابية. هاي المحلات المفضلة لإلي، كلها هيك حركيش وأشياء للبيت وخشبيات. لكن لا لا للظلم خيم بعد النور العدل، كذب صغير يضيع الحلم وتضيع الراية، ونحنا أهل الراية. لكن لا لا للظلم خيم بعد النور. بيشبه البومة. ليش؟ بومة. طلع هدول شو حلوين، هدول كثير حلوين. هذا جامع الشيخ عبد العليم. هذا محل شرقيات. وين الكرواسون؟ قدام لسه صار. شو ها؟ هون اجينا ناخد استراحة ونشرب عصير بمطعم، يعني بيئة شامية هيك، مطعم شامي قديم. شوفوا ما أحلى التفاصيل. عجبتني هاي البسطة. طلع محل ببيع بوزة رول. استني آيسل. يلا تعالي ماما امشي. وهون كانت محطتي الأخيرة بالإيمرية. لازم ناكل كروسان جبنة من الإيمرية. بحب لكم هلأ تصبحوا على خير، ولا تنسوا تتابعوني وتحطوا لي تعليق حلو مثل قلوبكم، وتصبحوا على ألف خير. مهما غاب الحق بيرجع، مهما غاب الحق بيرجع، والكلام الباطل عالحر بيوجع، والظلم والظلم عمره قليل. غالية غالية يا عيون بتدمع.